السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم جورنال فير بأول خبر عنوانه الدريدب مواجهة الرجاء صعبة ونتسلح بملعبنا. وأقر جمال الدريدب مدرب فريق المغرب التطواني بصعوبة المواجهة اللي كتنتظر نادي أمام فريق الرجاء الرياضي غدا الأربعاء على استاد ثانية الرمل بتطوان برسم مؤجل الجولة 19 من الدوري الاحترافي. واكد المدرب المذكور في تصريح اذاعي انها مباراه كتهم فريقه باش يطمئن على مستقبله بين الكبار. وضاف جمال الدريدب بطبيعه الحال هي مواجهه مهمه وصعبه في نفس الوقت. الرجاء خاض 3 المباريات قبل ما يواجهنا وهذا غيمكنه من الاستئناس بالاجواء ويضبط الايقاع الخاص بالمباريات نسبيا. وتابع عندنا سجل مميز داخل الملعب ديالنا. اللاعبين التطوانيين عندهم حافز قوي للتالق ويظهروا بشكل لائق في اول لقاء لهم بعد فتره توقف. وشخصيا انا كنثق في القدره ديالهم على ابراز رده فعل قويه امام منافس كيسعى لمواصله الصحوه ديالو. المغرب التطواني يعتذر للرجاء قبل قمه ثانيه الرمل في اخر لحظه. واعتذروا مسؤولي فريق المغرب التطواني لنظرائهم فريق الرجاء الرياضي منافسهم المقبل برسم مؤجل الدوره 19 من الدوري الاحترافي على الاستجابه لطلبهم القاضي بالتدرب بملعب ثانيه الرمل في تطوان اللي غيحتضن المباراه ديال غدا الاربعاء. وبرر المسؤول في المكتب المسير المغرب التطواني عدم استجابه لطلب الرجاء الرياضي على اعتبار ان فريقه غيخوض حصه تدريبيه على ملعب ثانيه الرمل في نفس التوقيت اللي اختاره مسؤولي الفريق الاخضر بدايه من الساعه 7 مساء. وضاف المسؤول ذاته في تصريح لاحد المنابر الاعلاميه ان المكتب المسير لفريقه وضع ملعب الملاليين رهن اشارات الرجاء الرياضي من اجل خوض حصته التدريبيه الاخيره قبل المواجهه اللي غتجمعهم غدا الاربعاء. وكان فريق الرجاء الرياضي طلب السماح ليه بالاستفاده من حصه تدريبيه بملعب ثانيه الرمل للاستئناس بارضيته قبل المباراه ديال غدا. وبعد ما كانت اشارات ايجابيه في هذا الاتجاه تراجع مكتب الفريق التطواني على تلبيه طلب الرجاء بسبب رفض مدرب الفريق التطواني لهذا المقترح. الاصابه تحرم جمال السلامي من مهاجم بارز امام المغرب التطواني وغيتعذر على حميد احداد المشاركه في المباراه اللي غتجمع فريقه بالمغرب التطواني بسبب الاصابه اللي حققته بعد المباراه اللي انتصر فيها الرجاء امام ضيفه يوسف برشيد بهدفين دون رد لحساب مؤجل دوره 18 من منافسه البطوله الوطنيه الاحترافيه. المهاجم الرجاوي شعر بالام على مستوى العضلات الضامه بحيث اضطر الطاقم التقني للنسور الخضر لعدم المجازفه باللاعب في ارضيه اصطناعيه. وهكا غيتعذر على احداد المشاركه في المباراه اللي غتجمع فريقه بالمغرب التطواني غدا الاربعاء بسبب الاصابه اللي تعرض ليها. ووضحت المصادر نفسها ان الاصابه المذكوره كترجح غيابه ايضا على المواجهه اللي غتجمع فريقه بضيفه اولمبيك اسفي برسم مؤجل جوله 20 من البطوله الوطنيه واللي غتجمعهم السبت المقبل بدايه من الساعه 6 مساء بالمركب الرياضي محمد الخامس. نقطه الجديده تمنح فريق الرجاء الرياضي امتيازا كبيرا وكيتعتبر الرجاء الرياضي هو الفريق الوحيد من بين خماسي المقدمه اللي بامكانه حسم صداره الترتيب لمصلحته دون بقيه الانديه الاخرى. وفي مقدمته غير التقليدي الوداد. فريق الرجاء الرياضي استفاد من قرار الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم بإعادة برمجة مباراته أمام الدفاع الحسني الجديدي على ملعب هذا الأخير بعد 7 أشهر على إثارته كافة أشكال الجدل وحصل على نقطة ثامنة خلته اليوم واحد من المرشحين للمنافسة بقوة على درع الدوري الاحترافي. وساهمت هذه النقطة في زيادة رصيد الرجاء الرياضي وأصبح 35 نقطة في المركز الخامس وكيملك 2 مؤجلات إلا حسموها النسور الخضر لصالحهم غترفع رصيدهم من 41 نقطة وغيصبحوا متصدرين لأول مرة هذا الموسم بغض النظر على نتيجة مباراة غريم التقليدي الوداد في بركان إذ كيملك الفريق الأحمر 37 نقطة ومباراة مؤجلة واقصى رصيد يقدر يوصل ليه هو 40 نقطه. وغيكون حسم الرجاء الرياضي لكافه مؤجلاته مؤشر على صراع قوي نهايه الموسم الحالي بينه وبين غريم التقليدي الوداد على لقب الدوري الاحترافي وكذلك سبب زياده الاثاره قبل مباراه الديربي القويه اللي غتجمعهم في ايام قليله المقبله. مسؤول يكشف جديد اخبار عوده مالونغو ونغوما للرجاء. واقر مصدر رجاوي مسؤول ان المكتب المديري للفريق الاخضر كيواجه صعوبات بالغه في استعداد الدوليين الكونغوليين فابريس نغومو وبين مالونغو العالقين بكنشاسا بسبب الاوضاع اللي فرضتها الازمه الصحيه الاخيره في الكونغو الديمقراطيه وباقي بلدان العالم. وقال المصدر نفسه في اتصال هاتفي مع احد المنابر الاعلاميه ان اداره فريق الرجاء الرياضي سلكت كل السبل من اجل استعاده اللاعبين مالونغو ونغوما من خلال حجز تذكيرات السفر للدوليين الكونغوليين غير انهم ما تمكنوش من ركوب الطائره اللي كانت غتنقلهم من العاصمه الفرنسيه باريس والتوجه بعدها للدار البيضاء بعد ما تم منعهم من صعود الطائره اللي كانت مخصصه فقط لنقل المواطنين الفرنسيين او اللي كيتوفروا على بطاقه الاقامه في فرنسا. وشدد المصدر نفسه انه في حال استصدار تاشيره العبور الدوليين الكونغوليين فهذا الاجراء هو الاخر ما غيضمنش العوده ديالهم للمغرب على اعتبار ان الرحلات اللي كتنطلق من كينشاسا صوب فرنسا هي مخصصه للمواطنين الفرنسيين او حاملي وثائق الاقامه بفرنسا بموجب اتفاق جرى بين الحكومتين الكونغوليه والفرنسيه في اطار اجلاء الرعايه الفرنسيين العالقين في الكونغو بسبب الازمه الصحيه.
وكان الرجاء كيمني نفس استعاده الثنائي الكونغولي قبل استئناف مباريات البطوله الاحترافيه، غير ان التعقيدات اللي رافقت اللاعبين بمطار كينشاسا في الرحله الاولى رفقت الخطوط الفرنسيه والثانيه رفقت الخطوط الملكيه المغربيه حال دون ذلك. وضاف المصدر الرجاوي ذاته ان اداره فريق الرجاء كتواصل جهودها للبحث عن الحلول الممكنه اللي كتخول نغوما مالونغو العوده ديالهم للدار البيضاء. واكد انه في حاله ما فشل الفريق الاخضر في استعادتهم خلال الاسبوع الجاري غينتظر ضمهم بعد فتح الاجواء الكونغوليه في وجه الرحلات الدوليه ابتداء من 15 من شهر غشت الحالي. جرين بويز كرة القدم فقدت حلاوتها بغياب الجماهير. وصدرت الترا جرين بويز الفصيل المساند لفريق الرجاء الرياضي بلاغ عبرت من خلاله على الحزن اللي كتحس به في ظل عوده مباريات الدوري الاحترافي بدون جماهير، الشيء اللي كيفقد كرة القدم حلاوتها حسب تعبيرها. ودعا الفصيل المذكور الجماهير الرجاويه لمواصله دعم الفريق الاخضر في الظروف الصعبه، وذلك قصد تحقيق الاهداف المنشوده وحيازات اكبر عدد من الالقاب اللي كينافس عليها النادي هذا الموسم. واستغل فصيل جرين بويز الفرصه لتذكير عموم المغاربه ضروره اخذ الحيطه والحذر والالتزام بالتدابير الوقائيه اللي عنات عليها الجهات المختصه. كتجدر الاشاره لان جميع مباريات الدوري الاحترافي كتلعب بالويكلو تماشيا مع البروتوكول الصحي المعتمد من طرف وزاره الصحه. رسميا الكاف يعلن عن تاريخ مواجهه الرجاء والزمالك. وانهى الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف الجدل حول مواعيد بطوله دوري ابطال افريقيا وكاس الكونفدراليه الافريقيه ومصير المباريات النهائيه ضد الازمه الصحيه الاخيره اللي فرضت تاجيل المسابقتين القاريتين كغيرها من البطولات الرياضيه العالميه منذ منتصف شهر مارس الماضي. واستقرت لجنه الطوارئ التابعه للكاف على الجدول المعدل لمسابقه دوري ابطال افريقيا وكاس الكونفدراليه في ظل الازمه الصحيه الاخيره. ووضح الاتحاد الافريقي انه بعد انسحاب الاتحاد الكاميروني من استقبال المربع الذهبي وتماشيا مع مبادئ العداله تقرر عدم اقامه المباريات بنظام المربع الذهبي سواء في مصر او المغرب، بحيث كتمثل انديتهم اطراف الدور نصف النهائي وهي الاهلي والزمالك من مصر والرجاء والوداد من المغرب. وغتقام مباريات الدور نصف النهائي بنظام الذهاب والاياب، بحيث غيحتضن المركب الرياضي محمد الخميس الدار البيضاء مواجهه الذهاب يومين 25 و 26 شتنبر المقبل، فيما غتقام مباريات الاياب يومين 2 و 3 اكتوبر في مصر. ووضح الكاف انه تطبيقا لمبدا العداله غتقام المباراه النهائيه على ارض محايده في حال تاهل فريق من مصر واخر من المغرب. اما في حال تاهل فريقين من مصر او فريقين من المغرب للمباراه النهائيه غتقام المباراه في مصر او المغرب في موعد مقترح يوم 16 او 17 اكتوبر المقبل. نمر معكم فقره ميركاتو ونشوف شنو تقال على الميركاتو الرجاوي في مختلف المنابر الاعلاميه. نوح السعداوي سعيد بالتوقيع للرجاء العالمي. واكد نوح وائل السعداوي في تصريح خاص به جريده المنتخب انه جد سعيد بالتوقيع في كشوفات فريق الرجاء الرياضي لمده 3 سنوات. ووضح السعداوي وقال بالحرف ماشي من السهل انك تحمل قميص فريق كبير من حجم فريق الرجاء الرياضي اللي شرف الكره المغربيه على الصعيدين الافريقي والدولي، وكنتمنى باش نتوفق في المهمه ديالي ونقدم الاضافه المرجوه رفقه النسور الخضر في الاستحقاقات الوطنيه والافريقيه القادمه، حيث الرجاء تخلق من اجل الفوز بالالقاب. وضاف نوح وائل السعداوي حققت الحلم ديالي بالتوقيع الفريق الرجاء الرياضي العالمي وصيف بطل العالم للانديه، وهو لقب شرفي غير مسبوق في تاريخ كره القدم المغربيه، وكيتعتبر زعيم الانديه بالمغرب الفائزه باكبر عدد من الالقاب الافريقيه. كنتمنى باش نساهم في تسجيل الاهداف ونسعد جماهير النسور الخضر ونحقق المزيد من الالقاب بقميص الفريق الاخضر. إصابة أحداد قد تمنح جبرون فرصة البقاء في الرجاء. وفي تفاصيل الخبر كانت جلسة بالأمس جمعت كل مدرب فريق الرجاء الرياضي جمال السلامي والمهاجم أنس جبرون، غالبا كانت بهدف منح فرصة أخيرة للاعب المذكور في لقاء المغرب التطواني ديال غدا، خصوصا بعد تأكد غياب المهاجم حميد أحداد. وبهذا يقدر يكون لقاء الغد فرصه للاعب انس جبرون لابراز مؤهلاته التقنيه امام فريقه السابق ويبدل راي جمال السلامي في القدرات ديالو بحيث ما بقاش كينادي عليه المباريات ووضعه في لائحه المغادرين للفريق الاخضر نهايه الموسم الحالي. حظ سعيد للاعب انس جبرون اللي كيبان ليا تقنيا يقدر يفيد فريق الرجاء الرياضي لو تعطاو فرص اكثر للاعب مع الفريق الاول، خصوصا انه كان من بين اللاعبين اللي ساهموا في تاهل فريق الرجاء الرياضي ضد الوداد في ديربي البطوله العربيه بعد دخوله كبديل مع حميد احداد، بحيث كان صاحب تمريره الهدف الثاني اللي خلى النسور الخضر مامنين بالعوده في النتيجه بعد ما تلقات شباكهم 4 اهداف، وهو كذلك اللي اصطاد ضربه خطا اللي جا منها هدف بين مالونغو ونقيطه. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فان، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.